ما عرفت الحب قط، كل أنثى قبلتني في فمي ألقت ذبابا فاسدا، أكلت قلبي ودارت خلف صدري، تخلع الأضلاع خلعا وتواري سكة الموت البذيء. يا إلهي إن عظمي ناقص، كل ضلع من ضلوعي كان أنثى، لكنها هذه الأنثى التي تبلع وجهي مثل أفعى، علمتني أن هذا الحب منبوذ وأعمى، وأرتني من عجيب الغدر ألوانا وسحرا، فالدماء الآن تسعى خارج الشريان تغدو خلف أشباح الجحيم.